اسمع ابو عبد العزيز ونسمع الشعب الكويتي الوفي هذا المقطع. خليك معي ابو عبد العزيز وبالتعليق منك، اعطوني اياه. عندنا ان شاء الله اخلاق وعندنا مبادئ وعندنا قيم ونعرف العيب، لكن لما يجي التصويت مو على هواك لا تحمل الحكومه الذنب، هذا شأن نيابي، انتم تمثلون الامه، شأن نيابي، الحكومه تملك تقول هذا النائب يستمر او هذا النائب ما يستمر، انتم تملكون هذا الحق بالنسبه للنواب او للوزراء، بالتالي لا نحمل مسؤوليه عمل نيابي، لكن مو اخلاق وقيم وعيب نعرف. انا سمعتك يا اخي محمد، انا سمعتك. العيب هذا الاسلوب اللي انت تسويه عيب، هذا الاسلوب اللي عيب، هذا الاسلوب اللي عيب، هذه القيم اللي تعرفها. ارجوك خليك باللائحه، خليك باللائحه. اذا بالصراخ ما نعرف نصارخ، نعرف نتمسك باللائحه. اخي الرئيس ارجو اعطائي حقي باللائحه، ارجو اعطائي حقي باللائحه. مو المشكله حتى مسجله، اللي يسجل الكلام اللي يقوله عشان يقعد يوزع. طالب تطبيق اللائحه. لا تجوز مقاطعه المتحدث، عيب اللي قاعد تسويه. اقعد طلع كلامك من المسجله، خلص طلع كلامك من المسجله. اقعد التزم باللائحه والدستور. اخي الرئيس اقعد خليك. اخي الرئيس العيب اني ارد واقول عندنا اخلاق وعندنا قيم وعندنا مبادئ ونعرف العيب، هذا بمفهومه اللي هو العيب. حافظ على اللائحه ارجوك اخي الرئيس، حافظ على لا تجوز مقاطعه المتحدث، ما يجوز مقاطعه يا حامي الدستور، يا حامي الدستور حط مخالفاتك. تعال واجهني، حط مخالفاتك، مو هذا وقتها، حط مخالفاتك. ايه هي اخي الرئيس؟ عيب هذا الكلام، ما يجوز. قاعد احنا بهالسن وبهالمناصب عيب نتكلم عن اخلاق ومبادئ وقيم بهذه الطريقه. شكرا معالي الاخ الرئيس. شكرا. سمعتوا يا اولياء امورنا، سمعتوا يا امهاتنا، سمعتوا يا ناخبينا اللي في جميع الدوائر اتكلم عنها، سمعتوا الحكي. ترى هم اللي مسجلين الحكي ومطلعينه، بس احنا يجب ان نعرض، بنوريكم وين الخطأ. سمو رئيس مجلس الوزراء قاعد يتكلم في وقته، شفتوا الصراخ، شفتوا شلون يعارض وشلون يتكلم. وسعادة رئيس مجلس الأمة يقول له اقعد، احنا نمشي على اللائحة، اقعد. قاعد يتكلم لا تقاطعه، وصراخ. والله قاعد يمشون والله ضد الشعب الدخل المحدود. أنا أتكلم بصفة خاصة لهم. سمعت أبو عبد العزيز؟ أنت شفت رده؟ شفته غلط؟ لا شفته سب؟ واضح. أنا أوضح حق أهلنا اللي قاعد يتابعونا، أمهاتنا الله يحفظكم. ولا سب؟ هذا دليل شنو؟ هذا دليل شنو؟ دليلنا ريال رجل والله صاحب حكمة والله، وعنده صبر وساكت على الإهانات للأسف. والله حتى احنا الشيوخ الصغار نحترمهم ونقدرهم وما نناديهم بساميهم ونقول له يا شيخ، حتى لو كان صغير والله نقول له شيخ. هذا يجي ويسب ويغلط، والريال والله يعني ما شفته غلط ولا سب. شنو مو المشكله يعني. حدث العاقل بما يعقل. ابو عبد العزيز كل جلسه بهالطريقه هذه صراخ انا مستغرب ما يملون. استجواب يا اخي، يا اخوي يا النائب والله نحبك يا محمد، ما مليت. عيب يعني عيب. ناخبينك واعيين مثقفين، ابنائنا اولياء امورنا الله يستر عليهم. خله من شيخ نبي نعرف احنا فيها فائده ولا ما في. شنو الفائده؟ الفائده اني اخرب جلسه واعطل التشريع للمواطن. هذول اللي ما يبون مصلحه الشعب، هذول اللي بيعطلون شغل الشعب الكويتي، اقسم بالله العظيم. مو هذا اللي حصل، قاعد يعطلون لنا. احنا لنا مصالح لنا. الله يهديكم، الله يصلح حالكم، الله يهديكم، وماكو فايده. والرجل واقف قاعد يتكلم بكل احترام وبكل ادب.
انت تغلط. تدري الكويت ليش؟ يقولون عنها الكويت ليش؟ بخطر؟ الكويت في خطر بالكلام اللي نسمعه، الالفاظ اللي قاعد تطلع، ولا وفي داخل والله أنا قبه حتى عبد لو- الله السالم. والله انا لو حتى شيخي غلط علي بقول له مشكور جزاك الله خير طول العمر، والله ما ارد عليه. هذا تعلمناه من وهني اكسب وجداننا محبه الناس ابو وبعض. عبد العزيز، عيب. هني اكسب والله عيب. محبه الناس في اخلاقي. نعم نعم، عندك اخلاق، الناس تحترمك، حتى لو واحد يسبك قول له جزاك الله خير مشكور ما قصرت، والله العظيم. لكن للاسف يا ابو عبد العزيز. إذا عجبك المحتوى المنشور بهذا الفيديو وتحب تكمل معانا، لا تتردد في الاشتراك في منصة نيكست من الويب سايت، الابل ستور أو جوجل بلاي. حمل التطبيق وشارك معانا واستمتع. نيكست، عالمنا الجديد منكم ولكم.